البيطره في ميسان في مدثره. اليوم العجل جايبين له نسوي له شو اسمه؟ صدق؟ العجل جايبين له نسوي له عملية. وينه؟ والله خلينا نفحصه. منين؟ من جوا؟ مالك انت عارف. ادعوا له بالشفاء، راح يسوي له عملية خطيه. وهنا جبناه للعمليات. يلا يلا وين دخل بالعمليات؟ يلا شباب راح نموت كم راح يسوي عملية تحاليل من عنده. خلينا نسوي له ذني بشي خطيه والعباس. وكلنا. اي وكلنا. وكلك؟ لا الله على الهوايش كلهن. خطي.